السلام عليكم. الملحد الذي يرى أن المرأة إلحاديا أقرب إلى الغوريلا في مرحلة أدنى تطوريا من الرجل، ما هو إما أن المرأة أقرب للغوريلا وإما أن الإلحاد خطأ، ليس هناك بديل ثالث. للأسف الملحد العربي لا يلتزم بشيء مما في إلحاده. إلحاديا المرأة لها تصنيف على شجرة التطور مستقل تماما عن تصنيف الرجل. Darwin said in one of his publications, Descent of Man, that he thought women had evolved to be less intelligent than men. الملحد الذي يرى المرأة بهذه النظرة ويمارس ضدها هذا التمييز الوقح، نفس هذا الملحد يقول لك بنحنحة وبمنتاج جذاب، يقول لك أنا عندي شبهات حول المرأة في الإسلام. يا عم تلهي، شيء في منتهى السخافة. لكن على كل سوف نتناول في هذه الحلقة أشهر شبهات الملاحدة حول المرأة في الإسلام، ليس من أجل هؤلاء. فمن يبرر لنفسه الكفر، من يبرر لنفسه الكفر بالله، يفتقد لأدنى مقومات الصدق مع النفس. ده حد كذاب يكذب على نفسه، مش هيكذب على النص الشرعي، مش هيزين الباطل، مش هيدعو الناس للكفر بالتلفيق والكذب والتزييف. سوف نرد على شبهات هؤلاء، ليس من أجل هؤلاء ولكن من أجل امرأة فتنت بهؤلاء، من أجل امرأة قد تسأل بعض هذه التساؤلات. هل المرأة عورة في الإسلام؟ دي أول شبهة نرد عليها في هذه الحلقة. طبعا الملحد لا يعرف معنى كلمة عورة. عورة يعني شيء عرضة لإلحاق الضرر به، فيجب الحفاظ عليه. وهذا مثل قوله تعالى: ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. بيوتنا عورة، إذن عورة تعني أنها عرضة لإلحاق الأذى بها، فيجب أن تحافظ عليها. هذا تكليف للرجل ليحافظ على المرأة، يحافظ عليها من المتربصين بها. الرجل في الإسلام مكلف بحماية المرأة. هذه ليست رجولة، هذه رجولة ودين. ومن قاتل دون أهله فهو شهيد. لو نظر الملحد في شبهته نظرة تدبر لعلم أن شبهته تزيد المرأة شرفا وصونا، لكنه منتكس الفطرة والنظر، فأنى له أن يعدل، أنى له أن يعترف بالحق. والمرأة الأجنبية عن الرجل المسلم هو مكلف شرعا بأن يغض من بصره أمامها. كل المؤمنين يغضوا من أبصارهم، وهي المرأة الأجنبية عنه مكلفة شرعا بالحجاب الشرعي أمامه، وليضربن بخمرهن على جيوبهن. وبهذا يكون مجتمع سوي، ولا ينزعج من هذه القواعد والضوابط إلا شخص يريد إشاعة الفاحشة بين الناس. الإسلام يقول للمرأة تحجبي حتى يكون عقلك هو المتحدث الرسمي وليس الجسد، حتى يركز الرجل على عقلك وليس على جسدك، حتى لا يفتن بك الرجل. في واحد ممكن تتغير حياته بنظرة حرام، متخيل؟ بتقصير منه ومن المرأة فيفتن. أعرف شابا فتن بالنساء لشهور لنظرة واحدة حرام. طبعا هذه معان لا يعرفها من يقضي عمره في الفاحشة. يعني دعاة الإلحاد ممن يبيحون الفاحشة بكل صورها لا يعجبهم الحجاب، شيء طبيعي. المهم فالتشريع عفة وستر لكيان المرأة، ستر لكيانها عن أن يبتذل رخيصا. فهل في هذا ما يلام؟ شبهة أخرى
عند دعاة الإلحاد في حديث صحيح لما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أهل فارس قد ملكوا عليهم بنت كسرى قال: لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. لماذا؟ لماذا لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة؟ المرأة بعاطفتها قلما تنجح في إدارة أمور الناس، الولاية العامة قلما تنجح، وهذا لا يعيبها في شيء. عاطفتها تأسرها، خلقها الله بهذه العاطفة الجياشة لتحنو على الولد، تصبر عليه، تسهر الليل كله وهي سعيدة راضية، رحمة من الله عز وجل. وهناك أسباب أخرى غير موضوع العاطفة يذكرها علماء النفس، مثل أن التقلبات النفسية للمرأة والتي تحصل بوتيرة شبه ثابتة شهريا، التقلبات النفسية كما يقول علماء النفس لها تأثير في المرأة على اتخاذ القرار. أسباب كثيرة، فلما كانت هذه الأسباب وكانت عاطفتها وحنوها يأسرانها، كانت قلما تنجح في إدارة أمور الناس العامة، يشق عليها أن تقدم الحزم على العاطفة، فطرتها تأبى، طبيعتها تأبى. ولذلك لما ملكت بنت كسرى ماذا حصل؟ وهذا من عجيب الآيات التي يخبر بها النبي صلى الله عليه وسلم وتقع كما أخبر. ملكت بنت كسرى سنة واحدة، بنت كسرى مسكت سنة واحدة بس، ولما كان عندها من العاطفة الزائدة ما عندها، وزعت أموال الإمبراطورية الفارسية على الجند، وتوقفت عن جمع الأموال من الشعب، وقسمت أموال الإمبراطورية التي جمعها الملوك السابقون، فانهار ملكها سريعا. طيب هل ممكن تتولى امرأة الولاية العامة وتنجح؟ هذا قليل نادر، ويحتاج لجلد شديد من المرأة، يحتاج لجلد. القرآن الكريم ذكر مثالا على هذا، ملكة سبأ، ملكة قوية حازمة، لكن كما قلت هذا قليل نادر. يعني أمريكا في كل تاريخها لم تصل امرأة واحدة في هذا الحكم، فهذا أمر نادر، والنادر لا حكم له. التشريع يتأسس على الأعم الأغلب وليس على النادر. أيضا من الشبهات المكررة عند دعاة الإلحاد في قول الله عز وجل: فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. في قوله تعالى واضربوهن يقوم الملحد بعملية تزييف عجيبة حتى يصنع الشبهة. عشان يعمل شبهة من هذه الآية يقوم بعملية ترقيع وتزييف غريبة، فيقوم بإحضار حالات لرجال يبطشون بنسائهم، رجال فسدة ظلمة، تلاقيه عامل تشوهات في جسم المرأة، فيأتي الملحد بهذه الحالة، هذه الحالة التي فيها ظلم بين وفساد ظاهر، ويربطها كذبا، يربطها زورا بالآية القرآنية. الملاحدة يتاجرون، بيتاجروا بهذه الحالات، يتاجرون بظلم بعض الأزواج. الآية الكريمة واضربوهن في حالة واحدة فقط، ولها تطبيق واحد فقط. الحالة الوحيدة هي حالة الناشز، حالة واحدة فقط. واللاتي تخافون نشوزهن، الناشز، الناشز التي تعصي زوجها ولا تطيعه وتؤذيه بلسانها ويدها. أما طريقة التعامل مع هذه الحالة فيكون بالنصيحة، الموعظة، والهجر في الفراش، فعظوهن واهجروهن في المضاجع. طيب إذا فشل الوعظ، إذا فشل الهجر، إذا فشلت هذه الأمور وظلت ناشزا كما هي، ماذا يفعل الزوج؟ التطبيق الوحيد بعد هذه الإجراءات، التطبيق الوحيد المتاح ليس الإيلام الجسدي. مش معنى واضربوهن
الإيلام الجسدي، فضلا عن التعذيب أو تشويه الوجه أو كل هذه الصور الفاسدة. فعامة مفسري السلف يقولون الضرب بالمسواك أو ما شابه. قال ابن عباس بالسواك ونحوه، الضرب بالسواك لا يؤلم الصبي فضلا عن غيره. فليس المقصود الإيلام الجسدي، وإنما المقصود إظهار حق الرجل بالطاعة. فإن عادت المرأة عن نشوزها وانصلح حالها فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. الله عز وجل علي كبير، فإياك أن تظلمها أو تؤذيها. هذا في نفس الآية. فالحل الأخير مع الناشز، آخر حل، أن يقول لها بالمسواك توقفي عن نشوزك. متخيل هذه شبهة الملاحدة، الملاحدة الذين ليس عندهم مشكلة مع إبادة الجنس البشري بأكمله، ما عندهمش أي مشكلة مع أي جريمة، لكن أن تقول لزوجتك الناشز وكحل أخير بالسواك توقفي عن نشوزك، مشكلة، شبهة كبيرة عندهم، مفاليس. ماذا يفعلون مع الإسلام؟ ليس عندهم ما يبرر كفرهم إلا هذه الشبهات. ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده، ولا امرأة ولا خادما، وقال إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله، خياركم خياركم لنسائهم وعاشروهن بالمعروف وجعل بينكم مودة ورحمة. فالآية الكريمة التي يحتج بها الملحد على شبهته لا تكون إلا في حالة واحدة، وليس لها إلا تطبيق واحد. مفاليس والله الملاحدة. ننتقل للشبهة التالية. شهادة المرأة على النصف من شهادة الرجل. لماذا؟ لأن طبيعة المرأة بعيدة عن أحوال التجارة، عن عقود البيع والشراء، أحوال السوق ومضارباته. المرأة في الغالب بعيدة عن هذه الأمور، فلا تذكر تفاصيلها إذا حضرتها. فمن رحمة الإسلام بها أن انضمت لها شهادة امرأة أخرى حتى تذكرها إذا نسيت، لو نسيت تفكرها. فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. لو نسيت أختها تذكرها، ما العيب في هذا؟ شبهات غريبة يثيرها دعاة الكفر. ما الشبهة في كون الدين يرأف بحال المرأة التي بطبيعتها قد لا تذكر تفاصيل عقود البيع والشراء والمضاربات وغير ذلك، فتنضم لها شهادة أخرى لئلا تكون نسيت. طيب هنا الملحد ممكن يقول لك لماذا المرأة فقط هي التي ممكن إنها تنسى؟ هتقول لي أصل المرأة لا تحضر غالبا عقود البيع والشراء فلا تذكر هذه المعاملات ولا تستحضرها ولا تشغل بالها بها. في البادية الرجل في الصحراء عنده نفس القصة، أهل البادية لا يحضرون هذه العقود والمعاملات، فهل تقبل شهادة البدوي؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تجوز شهادة بدوي على صاحب قرية. شهادة البدوي ليست على النصف من شهادة الرجل، بل هي أصلا لا يعتد بها. المرأة في القرية والمدينة قد تحضر بعض العقود، قد تذكر بعضها، فشهادتها على النصف من شهادة الرجل. لكن البدوي في الغالب لا يشهد هذه العقود أصلا، فليست له شهادة لا على النصف ولا على الربع ولا العشر، ليست له شهادة. فالموضوع ليس رجل وامرأة، الموضوع عدل وتشريع. تشريع لا يخضع لإرضاء الأهواء على حساب طبيعة وفطرة وظروف حياة. المرأة بطبيعتها بتركز أكتر في الأمور الخاصة بالنساء. اسألها كده مثلا عن مسائل الرضاع تلاقيها لبلب ما شاء الله زي الفل، ذاكرتها قوية. فهنا في هذه المسائل تقبل شهادة المرأة. مش كده وبس، ده كمان ترد شهادة الرجل. الرجل ليس له شهادة في هذه الأمور.
لأنه لا يحضرها، لا تقبل إلا شهادة المرأة. فلما كان غالب حال الرجل أنه لا يحضر هذه المسائل كمسائل الرضاع، فلا تقبل له شهادة. فالموضوع كما قلت ليس رجل وامرأة، الملحد فقط هو الذي يصور لك هذا، يزيف لك الحق حتى يلبس عليك دينك. الشريعة ميزان عدل وقسط، الشريعة لم تأتي إرضاء لأهواء، ولسنا مستعدين لإرضاء الفلسفة النسوية الغربية الكفرية على حساب شرعنا، لأن هذه الفلسفات تعارض الفطرة، تعارض الطبيعة حتى ترضي الأهواء. الدين لم يأتي لإرضاء الأهواء والفلسفات على حساب الحق، وإنما أتى بالحق ليحق الحق. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله. اتبع الشرع الإلهي واصبر عليه، لا تضعف لإرضاء هوى الناس. التزم الوحي الإلهي ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. ما تخليش هؤلاء يستخفوا بك، يستخفوا بالحق الذي معك، لأنهم شلة كذابين، شلة كذابين حرفيا، يكذبون على أنفسهم ويعلمون أنهم يكذبون، وما يهلكون إلا أنفسهم. قال الله تعالى: للذكر مثل حظ الأنثيين. طبعا أغلبكم يعرف الرد على مثل هذه الشبهات، والواقع العملي الذي يحياه المسلم هو رد أيضا بديهي على هذه الشبهات. فالرجل في الإسلام مسؤول عن كل النفقات، مسؤول عن كل حاجة. المهر والنفقة على المرأة والأولاد مسؤول مسؤولية كاملة طيلة عمره، والمرأة ليس عليها شيء من ذلك. فمن يقول لماذا للذكر مثل حظ الأنثيين هو يسأل هذا السؤال ويتجاهل تماما النظام المالي في الإسلام. النظام المالي في الإسلام هذا بناء متكامل وليس حالة واحدة. ففي هذا البناء للذكر مثل حظ الأنثيين، وفيه أيضا لا تلزم المرأة بنفقة نفسها ولا أولادها، وليها هو من ينفق عليها سواء كان الزوج أو الأب، ولا تدفع المرأة من مهرها شيئا ولو تنقلت بين الأزواج، لا تلزم بأي نفقة في أي وقت، فهي في كل وقت يلزم الرجل بالنفقة عليها. مشكلة دعاة الإلحاد ولأن لهم أجندة فهم يركزون فقط على حالة واحدة، يركز على حالة واحدة في بناء متكامل. فإذا أخرجنا هذه الحالة عن هذا البناء، إذا أخرجنا للذكر مثل حظ الأنثيين عن هذا البناء، سيستغرب الناس من هذه الحالة مستقلة. لكن لو نظرنا إليها داخل هذا البناء لوجدناها منتهى العدل مع المرأة، بل وزيادة، لأنها غير مكلفة بنفقة على أي أحد ولا حتى على نفسها بعكس الرجل. الملحد كالذي يستل شامة من وجه حسن ثم يركز على هذه الشامة ويجعلها كالليل العريض حتى يثبت أن هذا الوجه مجعد. للأسف هذه أساليبهم في طرح الشبهات. لو نظروا في كد الرجل وسعيه طيلة عمره حتى ينفق على المرأة لتبين سخافة ما عندهم، لتبين لهم كذب هذه الشبهات. طيب السيدة الكبيرة في السن، جدة، هذه تحتاج لمزيد نفقة، يمكن عايزة علاج، عايزة تهدي أولادها، عاوزة تعمل صدقات. هنا سبحان الله نجد أن ميراث الأم في التركة مثل ميراث الأب، يعني ليس للذكر في هذه الحالة مثل حظ الأنثيين، بل الذكر له مثل ما للأنثى. ميراث الأم من التركة يكون نفس ميراث الأب، وهذا الكلام من نفس الآية: ولأبويه الأب والأم لكل واحد منهما السدس مما ترك. أيضا في الآية التالية مباشرة لهذه الآية: وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. أخ مات وترك أخ وأخت،
فالأخ له السدس والأخت لها السدس، لأن هذا السن الكبير المرأة قد تحتاج لأموال، فتلاقي ميراثها أعلى، وفي بعض الحالات نصيبها من التركة أعلى من الرجل. إذن قاعدة للذكر مثل حظ الأنثيين ليست في كل الحالات، وإنما هي في جيل الأبناء، لأن الابن بيكون ملزم يكون نفسه ويجيب المهر والنفقة على الزوجة، أما البنت فالتزاماتها أقل ووليها ينفق عليها، ملزم بالنفقة عليها. سبحان الله، في شريعتنا تفصيل لكل شيء، ضبط ونظام مبهر لكل تفاصيل الحياة، لو أعملناها على وجهها لسدنا، لرأى الناس منارات الحق، لكن للأسف لا نعرض ديننا بالوجه المرضي إطلاقا. للأسف لا يصل للآخر من ديننا جمالية هذه الشريعة، إتقان هذه الشريعة، شمولية هذه الشريعة. في حديث للنبي صلى الله عليه وسلم: يقطع الصلاة المرأة والحمار والكلب، فلماذا تجمعون بين المرأة وبين الحمار والكلب؟ لو أن هناك لافتة على الطريق: ممنوع عبور الأطفال والحيوانات، فهل هذا معناه أن الدولة تجمع بين الأطفال والحيوانات؟ المرأة تقطع الصلاة لأنها تشغلك، القلب ينشغل بها لو مرت أمامك، وهذه الحيوانات الحمار والكلب تقطع الصلاة لأنها حيوانات مزعجة تؤذيك تروعك لو مرت أمامك، فتنقص الصلاة لانشغال القلب بهذه الأمور. لذلك اتخذ سترة علشان ما فيش حاجة تعدي من قدامك. شبهات بسيطة، شبهات بالفعل بسيطة، لكن لما كانت غاية الملحد أن يفتن الناس فهو يزخرف هذه الشبهات، يضخم هذه الشبهات، يزيف في هذه الشبهات على أمل أن يفتن به مسلم أو مسلمة فيرتد أو ترتد. هذا هدفه، ده هدف الملحد، هذه غايته. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. سلمنا الله وإياكم من الفتن ومن الكفر. هذه كانت تقريبا أشهر شبهات الملاحدة حول المرأة في الإسلام. عرضنا بعض هذه الشبهات في هذه الحلقة، وعرضنا بعضا آخر من هذه الشبهات في حلقات سابقة من سلسلة المرأة في الإسلام. رابط هذه السلسلة سأضعه في صندوق الوصف، فشاهدوها وانشروها. بارك الله فيكم، والسلام عليكم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.